وعلى أمهات الشهداء جميعا ورحمة الله وبركاته. وطن مكربل، وطن تحار به جميع الأسئلة، وبظلمه ضربت عليه الأمثلة. وطن تحار به جميع الأسئلة، وبظلمه ضربت عليه الأمثلة. جعل الخشوع بنا لعظم بلائه، فبكل رزء فيه تعلى الحوقلة. نسري ومن فرط التخوف لا نعي، ونرتل القرآن قبل البسملة. وإذا فتحناه لنقرأ سورة صفحاته انقلبت لنا للزلزلة. وطن يرى العيش الرغيد مهانة، ويرى الكرامة بالأسى والبهدلة. وطن يحاصرنا بكل جهاته، ويريد ألسنة الجميع مكبلة. وجراحنا ظلت تؤرخ نفسها، فجراحنا طفية متكربلة. فلنا وواقعة الطفوف علاقة، ولنا أشاوس بالعراء مجدلة. ويزيد عاد إلى الحسين معاديا، وتكرر الطف الأليم بمعضلة. فبكوفة البحرين نغدر بالأذى، ولذبحنا مأمورة ومخولة. فأتى لنا عمر بن سعد ناويا ذبح الكرامة، والظلام تخلل. فرأى الإباء بنا وحرض جيشه، ليبيد قوتنا بأسهم حرملة. ويزيد عاد إلى الحسين معاديا، وتكرر الطف الأليم بمعضلة. فبكوفة البحرين نغدر بالأذى، ولذبحنا مأمورة ومخولة. فأتى لنا عمر بن سعد ناويا ذبح الكرامة، والظلام تخلل. فرأى الإباء بنا وحرض جيشه، ليبيد قوتنا بأسهم حرملة. وتكربلت نبضاتنا وتحيرت، مثل الحسين فلا حما ومعين له. ونساؤنا وسط السجون تزينبت، وكأن أعراض النساء محللة. وطن يبيع جراحنا بدراهم، ويبادل الزهر الجميل بقنبلة. وطن تفنن في جراح أناسه، وبظلمه ضربت عليه الأمثلة. قصيدة بعنوان عار العرب. كل شي في صدر الزمن واضح، وكل خافي ظهر، واتضح كل شي عادي. دين الإسلام الحنيف عادت، ويا للأسف هالجاهلية بهالدهر. والقوي رد بلعانة يحتق الروح الضعيف. والعرب بالأحرى حكام العرب صاروا غجر، ما لقيت بهم شهامة، وما لقيت بهم شريف. حاكم وفاسد في حكمة عايش بعهر وسكر، وكل شهر زاير عدونا ولا عدونا يستضيف. طائفية بلا عدالة، وزل وياها الكدر. الفرعنة انعادت علينا، وعادت الماضي السخيف. أي ربيع العربي والذلة زادت والقهر؟ الربيع اللي إجانا هو بالواقع خريف. لا عدالة في الحكومة،
لا عدالة في العروبة والظلم فيها كثر، والغرب يضحك علينا كأن موقفنا طريف، والصحف كل يوم تكتب من خبر يتلو خبر، انجلترا حدها تصرح واللي يسمعها جنيف، تونس وليبيا بلهبهم واليمن نار السقر، وبالمنامة تواصل الجرح وتواصل هالنزيف. وبمصر شفنا التقلب وهي في وضع الخطر، والذبح ويا الظلم وصل الى ارض القطيف، وثورة الشام اللي صارت خطة مدروسة بنظر، وكنا شفنا ما جرى فيها من الوضع المخيف، بس لجل حزب الله يهجم وتصبح ايران الظهر، والضحايا هالبشر الهمها تاكل بس رغيف. اي سياسة تذبح الطفل الطموحة يستقر؟ اي سياسة تخلي حاكم يستوي بحكمة عنيف؟ وي عروبة وي شهامة قولوا حقي يا بشر، العروبة شي وسخ اصبح في تاريخ النظيف، كنا الاول في الكرامة وكان يبجلنا القدر، لكن الحين احنا لا شيء حتى ما صرنا الوصيف، شنه اتوقع في تاريخي يقال وينذكر، وهو عارب ثقلة وسفة وبالبطولة شي خفيف. باكر الخاين مع الظالم مع الطاغي بيكونون الفخر، والشعوب العار تصبح مسخرة وشي ضعيف، تالي حق ذبح البشر تتفتح انظار البصر، والبصر تالي الى الرحمة والى الرأفة كفيف. صادق بوصفة مظفر وما ألوم أحمد مطر، العروبة عاهرة عرضت محاسنها برصيف. صادق بوصفة مظفر وما ألوم أحمد مطر، العروبة عاهرة عرضت محاسنها برصيف. والله كل ما هالزمن يسري ويذبحنا الدهر، القلب من خوفه يصرخ والندى لطف يا لطيف. قصيدة ختامية، رسالة أتمنى أن تكون سريعة لكم أيها الشعب. يا شعب لا تخلي ليل الذل في قلبك يستمر، حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر. يا شعب لا تنسى جرحك لا ولا تنسى اللي صار، يا شعب لا تنسى جرحك لا ولا تنسى العوار، استرجع آلامك لجل تغضب على كل اللي صار، الغضب منطق جدا وهو لك أفضل قرار، واصل بثارك ولك يتقرب بنور النصر، اذكر ب2011 جميع اللي جرى، اذكر السماك خاين وهو خاين أشكره، اذكر الذل والمهانة والذبح والمجزرة، اذكر المظلوم والمفصول ويا من اسر، اذكر اللي تشمت بجرحك لجل تلهب غضب، اذكر السواك ايراني ونكرك من العرب، اذكر المس الشرف، اذكر قليلين الادب، اذكر التعذيب والذلة وفؤادك من قهر، واذكر التكسير والتخريب والسلب الحقير، اذكر الجيش اللي دمر مسجدك وانت كسير، اذكر النواب هالخانة وتذكر كل وزير طالب بتهجيرك وبين إلك معنى الغدر، تقدر تعيد المشاهد والقصص ويا الكدر، راجع الماضي الذي خلاك بالذل والقهر، اغضب وخلك جمر لاهب مثل نار السقر، ترى ساعات الفرج ما ينفع وياه الصبر، لا يهجمون على اختك وانت ساكت بالدمع، لا يسجنون الحراير والتقدرة تنفجع، لا يمسون الشرف، لا يا شعبي استمع، السعي واجب ومن بعده لنصرك انتظر، استرجع ايام الشمل في ماضي ضاوي بالاباء،
تذكر الدوار لما انت اكدت الولاء وراجع الضربة الأليمة بخميس افدى الدماء. عيد لك كم مشهد يخلي فؤادك ينفطر في مقاطع تقدر تشاهدها في ليل ونهار. ادخل اليوتيوب قناة الكوت وياها المنار وعندك العالم بعد ما قصروا ويا المسار. عيدي لك كم لقطة لجل النبضة منك تستعر. استذكر السب والشتم يا شعب بوقات المحن وبالسلامة الوطنية استذكرها الوطن. كنت إذا تتنفس بحرية لازم تنسجن. دقق شقد على المهانة وعلى المذلة تنجبر. استذكر إعلام الوطن تذكر اعلام الوطن وتذكر الكذب الاصيل والمذيعين اللي خلوك انت مثلات الدخيل. استذكر السماك خاين طائفي واكبر عميل. يا شعب لا تنسى وضعك فترة وانت منكسر. استذكر المفصول منك واللي ما عنده شغل والاخو المنب جميله وهو نكار الفضل. ولا بعد تنسى اليخون العشرة لا تنسى النذل اللي ظل بالله ويرقص على كل دم ينهدر. استذكر التغيير اللي صار وجرب بعض النفوس اللي كنت انت اخوهم تالي سموك المجوس. انقلب قلب التبسم واستوى قبالك عبوس. هذا لا ينساه قلبك وانت منه تعتصر. استذكر التفتيش في الشارع من ازلام النظام واللي هانوك بحقارة والشتم ببشع كلام. استذكر الحرمة اللي ذن سطرت من اولاد الحرام. يا شعب ارجوك لا تخلي المآسي تندثر. يلا استرجع حماسك واثأر وقلبك حديد. لا يهمك مرتزق لا ضابط ولا اي عميد. اغضب وخلق قوي فدوة وهدية للشهيد. لا تبرد ثورتك هذه وهي كانت جمر. لعلم شامع مفجر ثورة اللولو تثور. ولا ابو حماد البطل شيل المذلة من الجذور. والملايك كلها لك تدعي دعاء اهل الثغور. لا تظل ساكت يا شعبي ولا الفرج بس تصطبر. انت في الثورة حسيني والمنامة كربلة والحسين ما سكت عن اي مذلة ومعضلة. كن حسين بوقفتك ما تزلزلك اي زلزلة. واللي دربه كربلائي احلف النب ينتصر. يا شعب قاوم ترى انت في وضع الاحتلال. اسعى واغضب وانتقم لا تنتظر كلمة تعال. يا شعب لا تخلي ليل الذل يواصل بالقتال. حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر. حارب بنورك لأنك أنت أنوار الفجر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.